السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نديرو الكور ديال لوبتيك على موقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا لي بريزم. اول حاجه نشوفوا كيفاش كيتكون هذا البريزم، مناش كيتكون. الوغ هذا البريزم هذا كيتكون من واحد الباز ومن واحد لي زاغيت هما هادو، وعندنا هنايا دو ديوب تخبلا نون باراليل. هادو هما اللي كيعطيونا واحد الاونغل ا، وهاد الاونغل ا هي اللي كنقولوا لها ا اي ان اونغل بريزم. كتبوها هنايا ا، هذا هكا ا اي اي لونغل هكا اونغل دو بريزم. سي بيان. هذا هو ا، هذا هو لا باز، هذا هو ا، هذا هو لي زاريط. سي بيان. الو في ليكزام ما كيحطلكش البروف ولا في التمارين ما كيحطلكش هذا البريزم على هذا الشكل. هذا البريزم كيحطوك على هكا، كيعطيك سورفاس قدامك هو هذا، كيحطلك واحد هكا. ها سي بيان. كيحطلك بحال هكا، كيقلبوها هكا، فهمتي؟ كيحطوك هكا يجي عندك. الوغ هنا نديرو حنا عندنا لي زاغيط دايرين بحال هكا، هادو هما لي زاغيط بحال هكا. هو ما كيحطلكش هاد لي زاغيط هادو، ما كيرسموهمش. الوغ كيحطلك هكا، كيقول كمل معاك هكا. هذا راه ماشي مثلث، هذا بريزم. يحط لك البروف هكا في لوبتيك. عرفوا انه بريزم باش ما تخربقش ما بين بريزم ومثلث. الوغ البريزم اول حاجه فيه هو ان ان اي سوبيريور ا 0 ستريكتومون سوبيريور ا 1. عفوا ستريكتومون سوبيريور ا 1 يعني وعدنا ان الهواء ايكال 1، هادشي راه قلناه. لو انديس ديالو ايكال 1، وهذا لو انديس ديالو سوبيريور ستريكتومون سوبيريور ا 1، يعني ان لو غايون اللي كيدخلوا هنايا ماشي هما لو غايون اللي كيخرجوا، يعني ان لوميغ اللي كيدخل هنا ماشي هو اللي كيخرج، يعني كيعطينا لوميغ اخر. سي بيان. الوغ باش نفهمو مزيان عندنا واحد البوان ا هنايا. ça si on rayon de indice هذا rayon de indice A vers I. A vers I, c'est bien. Il va se réfracter. هنايا كيدير لنا واحد العمليه ديال ريفراكتي. الو il va se réfracter واحده اخرى وكيعطينا واحد لو غايون دو سورتي. سي بيان. هاد لو غايون دو سورتي هذا كنسميوه ايميرجون. سي بيان. الوغ عندنا هنايا نشوفوا شنو درنا. سي بيان. هاد لو غايون دو انسيدون هو الا طولناه بحال هكا الشكل هكا، نزربيو شويه لان هاد البارتي سي فاسيل. الو هاد الاونكل هذا سي دي كرامبولا بالدي، وهاد الدي هادي شنو كتسمى؟ كتبوها هنايا. هاد دي هادي يعني انا بروف ما كيقولكش كالكولي دي، كيقول كالكولي لا ديفياسيون. لا ديفياسيون هنا كالكولي لا ديفياسيون، حيت تسمى كالكولي لا ديفياسيون دو بريزم عرفها انها دي. سي بيان. دو بريزم. سي بيان. سي بيان. صافي هادو هما الاساسيات اللي خاصنا نعرفوهم في البريزم. بالنسبه لهاد البارتي هادي غادي نجبدو غولاسيون كونجيغيزون بربعه. سي بيان. باش نجبدو غولاسيون دو كونجيغيزون بربعه ساهلين بزاف. اول حاجه جوج الاولين ساهلين. عندنا لا لوا دو ريفراكسيون. اش كتقولنا لا لوا دو ريفراكسيون؟ كتقولك ان ان بريم سينيس اي بريم ايكال ان سينيس اي عاليه. سي بيان. هادي قلناها في الكول في. الوغ اجي نطبقوها هنايا. الوغ عندنا ها هي اي. سي بيان. عندنا دي ان بريم ديال الهواء ايكال زيرو ديال الهواء، يعني انه ايكال ان عفوا، يعني ان سينيس اي، يعني ان ان فوا سينيس اي ايكال اش كتساوي؟ كتساوي الزاويه اللي كيعطيك هذا ريفراكتي، حيت كدير هذا هو لوميير عطانا ريفراكتي، يعني الزاويه ار. ها هي ار مع انديس ديال هذا البريزم هو ان، يعني ان سينيس ار. صافي. ها هي البارتي الاولى جبناها، نمحيو هاد فوا ان. الوغ ها هي لو غولاسيون بروميير اللي قلناها. الوغ لو غولاسيون جوجا دو كونجيغيزون نفس التويشيه بالنسبه لهنايا. الوغ عندنا سينوس ها هو، ها هي الزاويه اي. سينوس اي كتبوها هنايا سينوس اي بريم ايكال هاد سينوس اي بريم اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ان ديال هذا ديال البريزم في السينوس ار بريم. ها هي ار بريم لان كتعطيك هاد الاونغل، يعني غتعطينا هنايا ان سينوس ار بريم. ها دوزيام غولاسيون دو كونجيغيزون. الوغ
عندنا دابا جوج غولاسيون دو كونجيغيزون راه نكتبوهم هنايا، باش نخدمو الاخرين. الوغ عندنا الاولى سينيس اي ايكال ان سينيس ال، والجوجه سينيس اي بريم ايكال ان سينيس ال بريم. الوغ باقي لنا جوج اخرين نستنتجوهم دابا. الوغ باش نستنتجو جوج اخرين خاصنا نعرفو واحد اللعيبه بعدا. الا كان عندنا واحد مثلث بحال هكا، الوغ سي بيان. الوغ هاد لونغل اللي غادي وعندنا هنايا واحد عمودي على هاد البارتي هادي، عمودي على هاد ابي، عمودي على هاد ابي هذا ياك، وهذا عمودي على اس، هذا عمودي على اس، كيتلاقى في واحد البوان هنايا سميوها الوغ هاد الزاويه هادي اللي عندنا هنا نطولو هذا. الوغ هاد الزاويه هادي راه ايكال هاد الزاويه ايكال هاد الزاويه، عقلو عليها. الا كان عندنا واحد المثلث بحال هكا وهذا عمودي على هاد البارتي بي سي وهذا عمودي على هاد بي، فان الزاويه اللي كيعطيونا هنا ايكال داكشي اللي درنا. علاش كتبنا هنايا؟ لان هاد البارتي عقلوا عليها مزيان، داكشي علاش كتبنا هنايا باش ما تقولوش منين جات هاد الوغ هذه هي المهمه، والاخرين راه ساهلين نجبدوهم غير بالعقل بارتي بارتي ونجبدوهم. اشنو عندنا هنايا؟ اشنو عندنا هنا؟ عندنا ار، هذا مثلث سي بيان. مثلث الا جمعنا لونغل ديالو كامله تعطينا بي 180 درجه سي بيان. يعني ار بلس ار بلس هذه نسميوها الفا، نسميوها هذه الفا صافي سي بيان. ار بلس ار بريم بلس الفا ايكال بي. هاكاك اي اش عندنا؟ الوغ الا شفنا هاد البارتي هادي كامله، هذا راه مستقيم، يعني ان الزاويه كامله، هاد الزاويه كامله هذه ايكال بي. متفق معايا؟ هاد الزاويه كامله ايكال بي، يعني شحال كتساوي هاد بي هذيك؟ شحال كتساوي؟ يعني ان بي ايكال اللي عندنا بلس الفا. شتي هاد الزاويه بلس هاد الفا سي بيان، الفا بلس سي بيان، يعني ان نقدروا نجبدوا الفا هنا شحال كتساوي لنا بي موان سي بيان. هاد بي موان نعوضوها هنايا، يعني ان ار بلس ار بريم بلس الفا نعوضوها بي موان ايكال بي. الوغ الا جبنا بي لهاد الجهه، تولي موان بي موان بي ايكال 1 ايكال 0 ايكال 0 حتى هنا 1 سير سي بيان. الوغ اشنو غنديرو؟ هاد نجيبوها الجهه الاخرى تعطينا ار بلس ار بريم ايكال ايكال سي بيان. ها هي لا دوزيام غولاسيون دو كونجيغيزون نكتبوها باش الا تنسات لكم ولا شي حاجه كتخدم غير هاد العلاقات وكتجبدها غير بالعقل. يعني ار نمحيوها هادي ونكتبوها هنا باش نجبدو اخرى ار بلس ار بريم ايكال بقات لنا لا ديغنيير غولاسيون. باش نجبدو لا ديغنيير غولاسيون الوغ عندنا ديفياسيون دي égale D1 plus D2 c'est bien. Alors نجبدو D1 و D2. alors تبع معايا مزيان. alors عندنا هذه هي I، انا كتبوها هنايا باش نفهمو مزيان اش بغينا نديرو. alors عندنا هذه هي هكا ودايره بحال هكا. alors عندنا هذا بروبونديكولار افيك سا، وعندنا هذه هي I. هاد I هذه هي هذه، الا زدنا طولنا هذه بحال هكا alors هذه هي I سي بيان. عندنا هذه هي ار ياك، متفقين مع ار صغيره. الوغ اي موان ار، الا درنا اي موان ار هذه هي كتساوي دي ان. اي موان ار اش تعطينا؟ اي موان ار اي موان هاد ار، هذه ار ماشي ار بريم، ار هذه اش عطاتنا هاد الزاويه هذه، تعطينا غير هاد الزاويه، هاد الزاويه سي بيان، يعني تعطينا هاد الزاويه هذه، هاد الزاويه هي دي ان. متفقين معايا؟ سي بيان. بلس دي دو خاصنا الزاويه هذه دي دو. الوغ الا جينا نشوفوا عندنا هذه هي اي ياك بعدا، ياك متفق معايا؟ وهذه هي ار بريم، متفق معايا؟ سي بيان. يلا تبع معايا، يعني ان دي دو شحال كتساوي لنا؟ دي دو تعطينا اي بريم موان ار بريم
سي بيان. اي بريم موان ار بريم. حنا اشنو عندنا؟ عندنا هاد الكونديسيون هادي، عندنا هادي، عندنا هاد البار. عفوا هنا اي بريم، عندنا هنا اي بريم موان ار بريم. الوغ هنا اصاحبي ها هي ار، دابا ها هي ار بريم اصاحبي. سي بيان. الوغ نعاودو هاد الشكل هنايا باش نعرفو كيفاش نرسموه. الوغ عندنا هو داير بحال هكا، الوغ نكتبو بحال هكا ونديرو داير بحال هكا وداير هكا. الوغ هذا هو عمودي، اكزومبل غير اكزومبل. الوغ هادي هي ار صغير، ار بريم. الوغ سي بيان. اي عندنا شكون هي اي؟ اي هي هادي هاكاك. سي بيان. الوغ الا جينا نشوفو هنا في راه ار بريم هنا في الجهه الاخرى، الا بغينا نديرو ار بريم ها هي، عفوا ار بريم ها هي، ونطولو هذا، ها هي ار بريم. سي بيان. حنا بغينا هاد البارتي هادي هي دي ان. اشنو كنديرو وهذه هي اي. اش كنديرو اي موان ار باش تبقى لنا هاد البارتي ديال دي ان. هنا اي بريم موان ار بريم، داكشي درنا اي بريم موان ار بريم، وعطاتنا دي ان ها هي، بلوس دي دو. لا تعطينا هنا دي دو، ها هي دي دو، دي ان عاود دي دو هنايا، هنا دي دو عفوا، عندنا دي دو وهنا دي ان، هادي زائد هادي، وتعطينا هاد الكونديسيون اللي عندنا هنايا. سي بيان. دابا نكملو الكور ديالنا. نتمنى انكم فهمتوا، راه باينه بزاف كاع. سي بيان. يعني نكملو هذا ايكال، نعوضو دي ان بالقيمه ديالها، يعني اي موان ار، و دي دو بالقيمه ديالها بلس اي بريم بلس ار بريم. سي بيان. الوغ ايكال، يعني ان اي بلس اي بريم موان هنايا عفوا، الوغ اي بلس اي بريم موان ار موان ار، متفقين معايا ار بريم. الوغ ايكال اي بلس اي بريم موان، الى عملنا بالموان ار بلس ار بريم، ار بلس ار بريم عندنا كتساوي ان، يعني غادي نلقاو هنايا اي بلس اي بريم بلس موان ا. وهذه لو غولاسيون دو كونجيغيزون الرابعه والاخيره. الوغ نكتبوها هنايا، يعني ان اي بلس اي بريم موان ا. سي بيان. هي هذه موان ا، عندنا هنا موان ا ايكال دي. هذه هي لو غولاسيون ايكال دي. هذه هي لو 4 غولاسيون دو كونجيغيزون. سي بيان. الوغ هاد البارتي هذه بالنسبه للفورميل دو برانسيب ساليناها. دابا نشوفو البارتي الاخرى. بالنسبه لهاد البارتي هادي غنشوفو اونغل بوتيت، حيت تسمى اونغل بوتيت يعني ان السينوس ديال اي زاويه كتساوي ديك الزاويه ايكال اي. سينوس اي ايكال اي، سينوس تيتا ايكال تيتا، سينوس ار ايكال ار. فهمتي؟ حيت تسمى بوتيت في هذاك في التمرين في ليكزام ولا شي حاجه حاط لك اون ان اونغل بوتيت، يعني ان سينوس اي ايكال اي، سينوس ار ايكال ار. الوغ اشنو عندنا هنايا اشنو عندنا هنايا؟ عندنا هنا سينوس اي عندنا ايكال اي لانها اونغل بوتيت، ايكال ان سينوس ار، ايكال ان ار لان سينوس ار ايكال ار. سي بيان. يعني اي ايكال ان ار. بالنسبه للاخرى شحال؟ اي بريم ايكال ان ار بريم. سي بيان. الوغ عندنا اي ايكال ان ار و اي بريم ايكال ان ار بريم. سي بيان. الوغ اون نكتبو هكا اون ا دي ايكال اي بلس اي بريم موان ا. راه عندنا ها هي. الوغ هاد اي نعوضوها هنا وهاد اي بريم نعوضوها هنا، نشوفو دي في الحاله حيت كتكون مين حيت كتكون بوتيت ماشي مين غنشوفوها بعدا من بعد هاد البارتي هادي. يعني اي ايكال ان ار بلس ان ار بريم. متفق معايا؟ الوغ موان ا الى عملنا بان هنايا
ان عامل على ار بلس ار بريم موان ا، وهذه ايكال ا ياك بعدا، يعني ان ان فوا ا موان ا. سي بيان، متفق معايا؟ هادشي ايكال دي. الوغ الا عملنا ب ا هنايا غتعطينا دي ايكال ان موان ان على ا، وها هي الغولاسيون. راه هادي كيقولك مونطخي، ديما كيقولك مونطخي كو دي ايكال ان موان زان على ا. حنا ديمونطريناها حيت كتكون اونغل بوتيت. سي بيان. دابا نشوفو هذاك مينيموم حيت كتكون مينيموم. نشوفو شحال كتكون دي كتساوي. بالنسبه لا مين دو ديفياسيون هو انه كيكون اي ايكال اي بريم، اي ار ايكال ار بريم. حيت تلقى هاد الجمله هادي في ليكزام عارف ان اي ايكال اي بريم و ار ايكال ار بريم. الوغ نحسبو ان شحال كتساوي لنا بالنسبه لهادي. قلنا كتبوها بالسلوح حمر. قلنا ا ار ايكال ار بريم ايكال ا دو ا سور دو. علاه؟ كيما عندنا هنايا عندنا ار، عندنا ار بلس ار بريم ايكال ا، يعني ان ار بريم بلس ار ايكال ار، يعني كتساوي لنا جوج ار، وجوج ار هبطنا جوج هي ا سور دو. ساهله بزاف. الوغ اي عندنا ديمياسيون ديما حيت كتكتب دي كتب تحتها ام، يعني انها مينيموم ايكال جوج اي موان ا. ساهله. ها هي قلنا ان اي بريم كتساوي ا، كتساوي اي يعني جوج اي موان ا ايكال دي ام. سي بيان. ها هي. الوغ نجبدو اي شحال كتساوي؟ اي كتساوي دي ام بلس ا سور دو. ما درنا والو، جبدنا غير القيمه ديال هاد اي هاد. الوغ عندنا قلنا ا سينوس اي ايكال ان سينوس ار. ار شكون هي ار؟ هي ا سور دو. راه كتبنا هنا، كتبوها هنا ا سور دو. و اي شكون هي؟ هي هاد الكونديسيون هادي نكتبوها هنايا، يعني سينوس دي بلس ا سور دو. الوغ الا بغينا نجبدو ان شحال كتساوي؟ كتساوي لنا سينوس ان بلس ا سور دو على سينوس ا سور دو. سي بيان. ها هي ان جبدناها. سي سامبل. بالنسبه الى كاك لقيتي هاد الباتي وكتجبد دي ام، حطها لو ديريكت هادي حفظوها، لان كتحط بزاف. دي ام ايكال 2 ار ارك سينوس ان سينوس ا سور 2 موان زان. سي بيان. هنا على ان ايكال نيت ان. سي بيان. هادي عقلو عليها مزيان، لان كتحط بزاف لي اكزام. الوغ بالنسبه لهاد البارتي ساليناها. نمشيو للشابيتر الثالثه ان شاء الله. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.